اسكت يا زلمة. يلا يلا. مدينة دال 26/8/2012، الطيران المروحي يقصف مدينة دال. الله أكبر. للمرة الثانية في نفس اليوم. هاي المرة الثانية اليوم. الله أكبر. مدينة دال. لفت لهون ها. جاهز؟ بدك تقول لي وين راح؟ تقول لي.